السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم خرجت درت واحد الخريجه، جبت البقوله، جبت الحميضه، جبت واحد العشبه، يعني كاين اللي كيعرفها كاين اللي ما كيعرفهاش، وحنا عندنا في الغرب تنسميوها بحمو، اللي كنديروها مع كسكسو حتى هي جبتها. واليوم تقديت هاد البقوله والحميضه وبحمو، وبغيت نشاركهم معكم ونوريكم، يعني نوريكم البقوله الصغيرة شحال زوينة، وبحمو اللي عندنا نطيبو في فيديو ثاني، يعني نبغي نطيبو نشاركو معكم ان شاء الله. ولكن غنوريكم هاد بحمو. ودابا نوريكم بحمو كي داير، هو هذا اللي كيجي بالطعام، يا سلام كيشهي. والناس تاع الغرب في هاد الوقيته تاع البرد، يعني داكشي تاع الربيع، يعني راه ما نقولكش كيطيبوا به الكسكسو، ما نقولكش السليلو بحمو، يعني هذا هو بحمو، هو هذا. ها هو شو تبارك الله كي داير. ودابا الخير، الشتا جات، الخير موجود. وفي الغرب يعني كيطيبوا هادشي بحال شكل البقوله، موجودة، يعني كيطيبوها. وهذه بحمو، شاركت معكم اليوم، غنوريكم، ومن عندي الفيديو غنوريكم كي داير الطياب ديالها. راها كتجي رائعة ولذيذه وديال البرد. في الغرب كيطيبوا هادشي ديال البرد، ما نقولكش كيكون نايض وسط الزرع، ملي تيكون الزرع تيكون نايض، تتكون نايضه البقوله الحميضه، هاد بحمو، سليلو، السلك، الرجله، اي حاجة، اي حاجة كتكون. وهذه هي بحمو، ها هو هذا. ان شاء الله دابا من غنطيبو غندير لكم فيديو وغتشوفوا الطريقة من الاول حتى الاخر، غتشوفوه. راه وهي وسليلو، انا خرجت باش نجيب سليلو ما لقيتوش، وان شاء الله من غنشري سليلو غنشارك معكم سليلو. وراه عندي سليلو في الفيديوهات الهباط لتحت تشوفوا سليلو دايراه، ولكن كيجي لذيذ في البرد ما نقول لكمش. شو الجدره عنده كي دايرة، كنحيد منه شوية الورق كامل، تنحيدو وتنخليو داك الجدرات وتنقطعهم. والمهم دابا تشوفوا الفيديو اللي غنعاود نديرو من غنطيبو. دابا انا هادو شريتهم حتى العشية، وغدا ان شاء الله عاد غنقيهم ونغسلهم باش ناكلو ان شاء الله. وهاد الدور ديال البقوله وهذه الحميضه، ها هي شوفوا، هذه غنطيبها مع البقوله بوحدها، هذه بوحدها. هذه راه اي اخت كتعرف البقوله، كاين هذه غنقطعها مع البقوله. هذه الحميضه في هذا البرد، يعني المناطق تاع الغرب كيطيبوا بهادشي. الربيع تيكون نايض في الزرع، يا سلام. شوف البقوله كي دايرة، هذه البقوله الصغيرة، شوف هذه راه زوينة، هذه شوف راها كتكون وسط الزرع. هذه شوف تبارك الله، على الخير عام موجود. شريتها من عند الناس العروبية، تحية الناس العروبية، هما اللي كناكلو منهم، كلشي موجود عندهم الخير. يعني اللي ان شاء الله ومازال غنمشي للعروبيه وغنصور لكم الخير ديال الناس العروبية، تحية ليهم. هادشي عندهم موجود والخير عندهم موجود. وهاد البقوله راها زوينة، قبيلة مشيت شريتها وقال لي كنصحك دي هادي، تيبيع الطويلة وتيبيع هاد القصيرة، وانا ناخذ انا هادي. قال لي خذي هادي، هادي غنطيبها بوحدها مع الحميضه، هادي بوحدها نديرها البقوله. اما بحمو هذاك غنطيبو مع الطعام، وان شاء الله نشارك معكم الفيديو. خرجت شريت هاد البقوله وشريت الحميضه وشريت بحمو وشاركتهم معكم. وانا اي حاجة كنبغي نشاركها معكم، اي حاجة، اي حاجة، اي حاجة نشاركها معكم. وهذه هو بحمو اللي نكذبش عليك، شتو خصني ناكلو، توحشتو. خاصني ناكلو. خرجت باش نشري سليلو، لقيت الناس طارت بيه وشراتو باش يمشيو ياكلو. سليلو راه تناكلوه حنا خضر، ساعة ما لقيتوش، لقيتو صافي داو الناس بصحتهم شراوه، وانا نلقى هادي قلت ما لقيت سليلو نجيب بحمو، وهذاك هو بحمو. وبالصحه والراحة، بسلامه عليكم.